بتعمل ايه يا شيخ؟ لا ده انا بقيس اللزق ده، بشوف 4 سم زي ما بيقولوا ولا لا. بس هو خلي بالك مش 4 سم. اه والله ناقص ملي اهو. شوف يا اخي قلة الضمير يا اخي، ليه الملي ده؟ مش حرام عليكم؟ ليه يا عم؟ ربنا يسامحنا. بس بالرغم ان هو ناقص ملي وبرغم الصعوبات اللي هتواجهنا عشان الملي اللي ناقصه ده، بس هنعمل بيه ديكور برضه. يلا خلينا نشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده ان شاء الله يا جماعة هنعمل ديكور بالشريط اللازق اللي ناقص ملي ده. تمام، ده 4 سم يا جماعة الا ملي. تمام، هنعمل بيه ديكور. خلينا نشوف هنشتغل ازاي. في البداية طبعا يا جماعة مع باستخدام المسطرة، القلم، الماركر، نبدأ نقيس 30 سم. هناخد على 30 سم، وهناخد على، هبدأ باستخدام اللزق اوصل 30 سم. اكمل يا جماعه الجدار بنفس الطريقه. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا الخطوط اللي بالطول هنبدا نعمل خطوط بالعرض. يعني عايزين مربعات 30 في 30، تعملها بالطول تعملها بالعرض، المهم انك تعملها يعني. تمام، ناخد 30 سم الناحيه دي، 30 الناحيه الثانيه. تبدا توصلهم باللزق، هتكمل على نفس النمط. طبعا يا جماعه بعد ما عملنا المربعات بتاعتنا باستخدام المسطره او باستخدام المتر، هنبدا نقيس من هنا كده. راحت فين 10 سم؟ 10 سم، وهناخد علام بالشكل ده. كمل الخط. طبعا يا جماعه انا قاس ال 10 سم من فين؟ قاس من هنا، من دي. تمام، وهقيس من هنا مثلا من بدايه اللزق. ملاحظين ان المربع الاصفر ده انا هقيس من بدايه المربع الاصفر ده 10 كده و10 كده وكل اتجاهات 10 سم. تمام، عشان بس محدش يحتار احنا قاسين من فين. نفس الحكايه، هذه 10 سم. هنكمل يا جماعه بنفس الحكايه دي في كل المربعات. هنقيس كل المربعات ونرجع نشوف هنعمل ايه مع بعض ان شاء الله. نفس الحكايه، 1 سنتي الا ملي، يعني 9 ملي. هما اكيد المسطره عندهم بايظه ولا حاجه. المهم هنبدا يا جماعه نلزق الاشكال اللي احنا وصلناها بالشكل ده. تمام، زي ما انتم شايفين العلامات. هنوصل لزق كده ولزق كده ولزق كده باستخدام اللزق 9 ملي للامان. يا جماعه بعد ما خلصنا لزق هنبدا نفرغ المربعات اللي في النص دي باستخدام الكتر. ده كتر يا جماعه اهو، بس كده. تمام، حصلنا على مربع صغير، حصلنا على مربع كبير. الخطوه اللي جايه يا جماعه البلاستيك اللي انا شغال عليه ده بلاستيك مطفي. تمام كده، هبدا باستخدام بلاستيك لامع. اللي هشتغل بيه ده يا جماعه بلاستيك لامع، لازم يكون بلاستيك لامع، لابد يكون بلاستيك لامع. شد بيه بلاستيك لامع. باستخدام رولة الدهان هبدأ أدهن المساحة اللي عندي بالكامل بالشكل ده. طبعا ممكن حد يسألني يقول لي ايه اللون ده؟ اللون ده طبعا تابع معانا الدورة بتاعت الألوان وهتعرف كل الألوان وهتعرف تركيب الألوان من البداية للنهاية إن شاء الله. طبعا يا جماعة بعد ما ندهن البلاستيك اللامع هنسيبه حوالي نص ساعة عشان يجف قبل ما نشتغل عليه. سامع حد هنا بيقول لي انت طبعا هترش السبراي دلوقتي وهتشيل البتاع ده خلاص. لا مش هعمل كده، هنعمل حاجة تانية خالص النهارده إن شاء الله. ده يا جماعة جليز، تمام، من شركة GLC. تمام اهو اسمه جليز اهو، دهان ديكور زيتي
دهان ديكور زيتي. تمام. ده سهل التلوين جدا، بتحط عليه اي مركزات الوان بيتلون بسهوله. انا ملونه بني محروق على اسود كده يعني شويه زي ما انتم شايفين كده في الفرشه. بيتخف طبعا بالنفط، النفط المعدني. باستخدام الرولة هبدأ أدهن كل المساحة اللي عندي. طبعا ده بيفرد يا جماعة، يعني انت لو جبت كيلو بيعمل معاك ممكن يعمل معاك البيت كله، مفيش أي مشاكل يعني. ده بيفرد يعني. بس ده شرط عشان تشتغل بيه، لازم الأرضية بتاعتك تكون بلاستيك لامع أو نص لامع أو لك إيه، المهم يكون حاجة لامع يعني، لكن أي حاجة مطفية ما تنفعش معاك. شايفين يا جماعة معدل الفرد عالي جدا. طبعا يا جماعه بعد ما نقلنا الجليز هنسيبه ينشف. لا طبعا مش هنسيبه ينشف، لان لو سيبناه ينشف كده مش هنعرف نشتغل عليه. انت هتدهن متر، هتدهن متر وتشتغل عليه، وبعد كده تدهن المتر اللي بعده علشان ما يشدش معاك. هو عموما بياخد حوالي يوم كامل عشان يجف جفاف كامل يعني، من غير ما تبوظ الشكل بتاعك. طبعا ده يا جماعه اسطمبه وكاوتشه وجزاعه بتاعت خشب تعمل شكل الخشب زي ما انتم شايفين. دي متوفره في المحلات يعني ورخيصه، مش غاليه ولا حاجه. هنبدا باستخدام الاسطمبه دي كده مثلا. تمام. نشتغل على الجليز بتاعنا زي ما انتم شايفين. اعمل شكل مستقيم كده، واعمل شكل متموج في شكل الخشب. انا عايز تأثير بسيط يا جماعة، علشان كده انا مش دايس على الجزاعة والكاوتشة بتاعتي. عايز تأثير بسيط، مش عايز حاجة شاذة يعني. عموما الصمة بتاعتك لما تملى جليز كده يا جماعة مستحسن انك انت تمسحها عشان ما تعملش معاك اي تسهيلات. بعد ما خلصنا يا جماعة عملية التخشيب زي ما انتم شفتوا، الخطوة الأخيرة طبعا هنبدأ نشيل اللزق، لكن تشيل اللزق بحرص علشان ما تبهدلش الدنيا برضه، لأن الجليز قلنا هيفضل فترة ما ينشفش يعني. هو المفروض يا جماعة انت تسيب الجليز ينشف يعني وتشيل لزق براحتك، لكن احنا طبعا مش هنسيبه يوم مثلا عشان وقت التصوير وكده. طبعا يا جماعه ده شكل نهائي للديكور بتاعنا، لكن زي ما قلنا الجليز بيفضل يوم او يومين علشان يجف جف نهائي. بعد الجفاف النهائي يستحسن طبعا انك انت بتلمع الجليز بتاعك بطبقه ورنيش زجاجي. دي متلمعه يا جماعه، لو جبت لكم اضاءه كده عليها اهي لاحظين فيها لمعه عاليه جدا، بتحافظ على الخامه بتاعتك. تمام. مش هتاخد معاك حاجه ومش هتكلفك حاجه عموما يعني. تمام. اسمه ورنيش زجاجي او ورنيش ستاندر، اي نوع من الورنيشات اللي هي ذو اساس زيتي. تمام. هتلمع باستخدام الرولة الصغيرة، هتخف الورنيش بنسبة بسيطة، هتلمع وتحصل على الشكل الراقي الجميل ده. طبعا لو عجبكم الشكل يا جماعة ما تبخلوش علينا بلايك. تمام. اعملوا شير عشان كل الناس تستفيد. ولو في اي تعليقات اي استفسارات على الخامات على المواد هنكون سعداء بالرد عليه في التعليقات. ونشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في فيديوز قادمة افكار قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.